يا هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحة؟ ربكم بخير. ادري ما هاي التاسعة غير هسه ضروسي طايح، ايش تسوي؟ المهم ما نغلط ضروسي، احنا رباط سالفتنا. شوفوا هاي الناس يعني تخلف وتذب بالشوارع، لا تربية لا شيء. طيح الله عظم، خزيتونا قدام الناس، ما نغرض هم خزيتونا قدام الناس. المهم يا عيال، ناس تخلف وتذب بالشوارع. شوفوا هذا الولد هسه، الشاب يتجول يم بيت الناس ويسرق الكاميرا مال المراقبة. ادري انه ترشد على راسك من طيح الله حظك وحظ اخلاقك. Let's go، خلينا نشاهد الفيديو. شوف نزار، هذول الابيض، هذا ابو الابيض واللي بصفه اجوا قبل شويه، اجوا من هناك. الله، هسه ايش راح يسوون؟ شوف هذا ابو الابيض، انتبهوا على الكاميرا هنا. التفت يريد يشوف الشارع فراغ، بعد ايش راح يسوي؟ هذا مو من المنطقة اخويا، هذا مبين من الشعلة، لا من المنطقة ولا عرف ولا أبد. شوفه عبار راح يصعد فوق. ملخة. طفروا، ركضوا باعلهم. اخوي لا تظلم حظ بخت واحد، لا من فرع ولا ابد. حبايب قلبي، شفته بالفيديو صعد على السياج وخذ الكاميرا، راح يشدها على راسه طبعا، او يجوز مسجله شيء بعد ما ادري، وخذ الكاميرا وشرد. هو طوله ما شاء الله يقول شبه. حبايب قلبي، حبيت اذكركم شيء، لان هنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسى اللايك والاشتراك اذا عجبك الفيديو، وانت من نشوف هاي الجماعة غير ضد على راسك. Bye bye.